بما ان الموضوع وصل ان بنات فقدت عذريتها بسبب كساد الحيض، يبقى لازم ان احنا نتكلم، لازم نوعي البنات، لازم تفكري بعقلك وتعرفي كل المعلومات عن كساد الحيض وتعرفي هي مناسبه ليكي ولا لا. فيلا بينا نشوف كل المعلومات الكافيه عن كساد الحيض. ان شاء الله هتلاقيها في الفيديو ده، وكل سؤال بتساليه هتلاقيه ان شاء الله في الفيديو ده من خلال المنصه دي. يلا بينا. هلو يا بنات، ازيكم عاملين ايه؟ اهلا بيكم في فيديو جديد. لو اول مره تشوفيني وما تعرفينيش، انا رنا داوود، بقدم في القناه هنا ريفيوز عن منتجات كتيره جدا تخص السكين كير ونصايح كتيره مهمه تخص البنات. وقبل ما نبدا الريفيو مع بعض النهارده، اعملي سبسكرايب للقناه بالزرار الاحمر اللي موجود تحت ده، وفعلي الجرس اللي جنبه عشان تضمني ان يوصلك النوتيفيكيشن بكل ريفيو جديد انا بقدمه ليكم. اللي متابعني من زمان عارف ان انا ما بحبش اتكلم على حاجات عليها بلوكس او حاجات بتسبب جدال كتير، بس الفترة اللي فاتت دي وصل الجدال والنقاش كتير جدا على التيك توك على موضوع كساد الحيض. وفعلا في بنات حصل ان هي فقدت عذريتها بسبب كساد الحيض، وفي الوقت ده قررت ان انا لازم اتكلم ولازم اوعيكم واقول لكم يعني ايه كساد الحيض، وما ينفعش ان احنا نسكت. فمن خلال منصه اليوتيوب اللي هي اكبر منصه، المفروض ان انت لما تعملي سيرش عن كساد الحيض تلاقي حد مصدر موثوق منه تعرفي كل المعلومات عن كساد الحيض. دورنا ان احنا نوعي البنات ونفهمهم، ولازم كل بنت تتفرج على الفيديو ده هي ومامتها او هي لوحدها علشان تبقى فاهمه يعني ايه كساد الحيض وما تتعرضش لمشاكل كتيره انا شفتها بعيني على التيك توك، ولقيت في بنات كتيره بتكلمني على المشاكل دي. وتقدري تتابعيني على التيك توك، انا بقدم محتوى مختلف تماما. اعملي سيرش عني على رنا داوود ريفيو اون، ويلا بينا نتكلم على الموضوع بتاعنا. احنا هنتكلم النهارده عن كساد الحيض، وكل سؤال هيدور في راسك سواء انت عمرك مثلا من اول 14 سنه لحد 40 سنه و50 سنه، هتلاقيه ان شاء الله جوابه معايا في الفيديو ده. اول حاجه، ايه هي كساد الحيض؟ من الاخر هو اختراع جديد نازل بدل الفوط الصحيه. طب هو نازل من امتى؟ هو نازل مش الشهر ده ولا الشهرين دول ولا قبل كده، هو نازل ما يقلش عن 2 أو 3 سنين وموجود عالميا. طب ليه هو نزل او ليه هو هيكون بديل للفوط الصحيه؟ هم فكروا ان هم يصنعوا حاجه تكون بديل او صديق للبيئه شويه، فقرروا ان هم يصنعوا كاسات الحيض. طب ايه هي كاسات الحيض؟ كاسات الحيض دي المفروض اناء بيبدا يتجمع فيه دم البرد، وبتبداي ان انت تحطيه في المكان اللي بينزل منه دم البرد، او بمعنى اصح في فتحه المهبل، ويبدا يتجمع فيه الدم ده. المفروض ان هو بيستمر معاكي خلال يومك مده ما تقلش عن 8 ساعات او اقصى حاجه اللي هي 12 ساعه. انواعه ومقاساته، الانواع هو في منه انواع كتيره جدا زيه زي الفوط الصحيه. في مثلا منه سوفت، في منه السوفت بيبقى ناعم شويه وخفيف، في منه كمان سميك اللي هو بيبقى سمكه ثقيل زيه زي الفوط الصحيه بالظبط، وفي الاخر نوع منه اللي هو الكلاسيك. طيب مقاسات، هو في مقاسات زي اي حاجه زي الفوط الصحيه بالظبط، ففي منه سمول، في منه ميديوم، في اكس لارج، في دبل اكس لارج. طب انا بناء على ايه بختار المقاس الصحيح؟ انت بتختاري المقاس الصحيح بناء على وزنك اولا، يعني بنت 60 كيلو طبعا غير بنت 100 كيلو، كمان على مقاس فتحة المهبل. المفروض ان احنا بندخل كاسات الحيض دي في فتحة المهبل، فالمفروض ان احنا بنختار المقاس بالظبط علشان ما يحصلش تسريب. طبيعي ان احنا كلنا ما نعرفش مقاس المهبل. اذا كان في الفوط الصحية بتقعدي تجربي مره واثنين وتجربي انواع على بال ما بتثبتي على نوع معين، هو نفس الموضوع بالظبط. انت ما بتقدريش تحددي المقاس الصحيح بتاعك لما بتتعاملي مره واثنين وثلاثه و10 و20 علشان انت تحددي المقاس الصحيح. والمختلف كمان في كاسات الحيض عن الفوط الصحيه ان هو المفروض بيدخل في فتحه المهبل، فطبيعي ان احنا ما عندناش معلومات عن مقاس فتحه المهبل حتى لو انت متجوزه. وطبيعي كمان ان مقاس فتحه المهبل بيتغير معاكي، يعني مثلا بنت غير واحده متجوزه، كمان واحده بنت ولدت ولاده طبيعي مره واحده غير واحده ولدت مرتين او 3 مرات او 4 مرات. كل مره بيحصل فيها تطورات عليكي كل ما هتغيري المقاس لكاسات الحيض. وبينزل منه انواع تانية ان انت بتعيدي استخدامه، ان انت بعد ما بتستخدميه تبداي ان انت تعقميه بشكل صحيح وتبداي تعيدي استخدامه مره تانية. بينزل كمان منه الوان، بمعنى ان كان في بدايه ظهور كاسات الحيض دي كان ظاهر منها لون شفاف، فبداوا يلاحظوا
ان هو بمرور الوقت الشفاف ده بدأ يتحول الى لون اصفر وبدأ يظهر فيه بقع الدم، فقرروا ان هم يصدروا منه الوان. وبدأت فعلا البراندز العالميه اللي بتنتج كاسات الحيض تصدر منه الوان، ويدخلوا فيه الوان المفروض ان هي مصرح بيها عالميا من وزاره الصحه الامريكيه. فكره كاسات الحيض ديت ايه او ازاي ان هي بتشتغل؟ الفكره ان هو بيسد فتحه المهبل فبيبدا يثبت في عمق الرحم، فبيبدا ينزل دم البيريود دايركت في كاسات الحيض. طريقه التركيب، السؤال ده طبعا لكل البنات هتساله دلوقتي معايا. المفروض ان انت احسن وافضل طريقه لتركيب كاسات الحيض ان انت بتقعدي على قاعده التواليت عادي، وتبداي ان انت تستخدمي صباعين وتبداي تدخلي كاسات الحيض ديت في فتحه المهبل. لازم طبعا تكوني مرخيه نفسك، مش شاده اعصابك، مش خايفه، وده كله هيجي بمرور استخدامك لكاسات الحيض. طيب طريقه ان انت بتشيليه ازاي؟ ان انت طبعا بتشيليه وانت قاعده برضه في نفس المكان وتبداي ان انت تشديه. بنات هتسال دلوقتي طيب ممكن وانا بشده من البوز بتاعه ده يحصل تسريب؟ طبيعي ان احسن مكان هتشيليه هو وانت قاعده على فتحه التويلت، بحيث ان مثلا وقت ما يحصل تسريب يبدا الدم ينزل دايركت في قاعده التويلت. هو صعب في التركيب، ايوه هو طبيعي، حاجه جديده عليكي وحاجه ما استخدمتيهاش قبل كده، طبيعي ان انت هتقعدي وقت طويل جدا على بال ما تتعودي عليه وعلى بال ما انت تركبيه صح وتختاري المقاس الصحيح. طيب فرضا دلوقتي انا ركبته غلط، انا هعرف ان انا ركبته غلط؟ ايوه هتعرفي ان انت هتلاقيه اولا بيسرب، تاني حاجه هتحسي ان انت مش مرتاحه، هتحسي ان في حاجه جواكي مضايقاكي. بينزل كمان منه انواع، بدل البوز ده بيبقى فيه منه خيط كده ان هو بيسهل عمليه ان انت بتشديه، بس المتداول اكتر ان هو بطول الخيط ده. وصلنا لطريقه التعقيم. طبعا كل الكلام اللي انا بقوله ده ان احنا بنستخدم ايدينا وان الكاس ده ممكن ان انت تستخدميه تاني، فالموضوع محتاج تعقيم جبار. اولا ان انت بتعقمي الكاس نفسه وبتعقمي ايديكي. طب احنا بنعقم الكاس ازاي؟ المفروض ان انت بتخصصي اناء او وعاء او حله يعني من الاخر، وتبداي ان انت تحطي فيها الميه وتستني لما تغلي كويس جدا، وبعد ما تغلي هتبداي تحطي كاسات الحيض ديت فيها لمده مثلا 5 مينت وهي بتغلي، وبعدين تطفي النار وتسيبيها كمان 10 مينت جوه الاناء ده او الحله دي. وصلنا دلوقتي لمميزاته. اول ميزه في مميزاته ان هو بيقعد معاكي مده طويله غير الفوط، يعني ممكن يقعد معاكي كاسات الحيض بدون ما تغيريه او تنزلي الدم اللي فيه مده ما تقلش عن 12 ساعه، وده طبعا ميزه. تاني ميزه ان هو مفيش روايح، المفروض ان هو حاجه بتدخل جواكي فبتمنع اي روايح او اي تكون بكتيري، رغم ان الموضوع ده فيه تناقض برضه، بس هنتكلم الاول على المميزات وبعدين نتكلم معاكم على العيوب. تالت حاجه ان هو مناسب وامن جدا مع تركيب اللوب، يعني ان انت لو مركبه لوب مفيش اي مشكله ولا في اي ضرر ان انت تركبي كاسات الحيض. رابع ميزه ان مفيش تسريب، بما ان انت اخترتي النوع المناسب ليكي والمقاس المظبوط مش هتحسي ابدا باي تسريب، ما بيسربش لو مده زادت عن 12 ساعه. تاني كمان حاجه ان مفيش طبعا التهابات في المنطقه دي، مفيش احتكاك، مفيش ريحه، مفيش اي حاجه من المشاكل اللي انت بتحسيها مع الفوط الصحيه. العيوب، لو نسيتي ان انت تشيليه بعد ال 12 ساعه او بعد مثلا 10 ساعات على حسب انت بتنزلي دم قد ايه، طبيعي ان هو هيسرب. تاني عيب ان انت مش عارفه انت حطيتيه صح ولا لا، هتاخدي مده طويله جدا على بال ما تتعلمي تحطيه، وعلى بال ما كمان ان انت تعرفي المقاس المظبوط. طبيعي ان احنا بنبقى متوترين، والمنطقه دي بالنسبه لنا بتبقى منطقه صعبه جدا ومش عايزين ان احنا نقرب منها، وبالذات وقت البريود، فالموضوع برضو مرهق وشاق. تالت حاجه ان انت لو مربيه ضوافرك انت مش هتعرفي تتعاملي ولا تعرفي تحطيه ولا تشيليه بسهوله، هو ان انت تشيليه بيبقى اسهل طبيعي من ان انت تحطيه. تالت حاجه من كل الكلام اللي انا بقوله ده وديت العيوب اللي انا شايفاها، ان طبعا ان هو ممكن يسبب عدوى بكتيريه، بما ان هو بيدخل داخل فتحه المهبل وقريب من عنق الرحم، طب ما طبيعي ان هو ممكن يسبب لنا عدوى بكتيريه. ممكن ايدك رغم ان انت معقماها تكون فيها ميكروب او فيروس او اي حاجه ويبدا يدخل للرحم وانت مش عارفه، بما ان هو داخل في المنطقه دي فمش هيدخل هواء، فطبيعي ان مفيش بكتيريا. المفروض ان دم البريود ده حاجه هتخرج من جسمك، حاجه المفروض ان الجسم يتخلص منها، فطبيعي ان احنا ما نكتمش المنطقه دي. انا شايفه ان برضه ممكن يكون ده عيب. خامس عيب ان هو صعوبه الشراء.
أنا حاولت إن أنا أشتري كاسات الحيض ديّة علشان إن أنا تبقى معاكم live وتبقوا شايفينها، أنا مش هاجرّبها ولا عمري هاجرّبها. بس فعليًا أنا ما لقيتهاش ولا في الصيدليات الكبيرة، لفيت عليها في القاهرة وإسكندرية ولفيت عليها جامد، هي مش موجودة في الصيدليات، المفروض إن أنتِ بتشتريها أونلاين، ودي حاجة برضه صعبة جدًا، يعني أنتِ عشان توصلي لموضوع زي ده هتحتاجي مجهود إن أنتِ توصلي له، كمان إن هو موجود أونلاين فقط لا غير، وسعره سعر الكاس الواحد 600 جنيه، فطبعًا سعره عالي جدًا، بس أنتِ لو جيتِ تبُصي للموضوع من نظر تاني إن أنتِ تحسبي تمن الفوط اللي أنتِ بتستخدميها طول السنة بمقارنة بين ده هتلاقي لأ كاسات الحيض سعره متميز عن الفوط اللي أنتِ بتستخدميها بمرور السنة. إحنا وصلنا دلوقتي لسؤال مهم جدًا كلكم مستنيين إن أنا أتكلم عنه، كاسات الحيض دي مناسبة للبنات والّا للسيدات؟ إحنا لمّا بنروح لدكتور نسا عندِك مثلًا شوية التهابات بسيطة وأنتِ بنوتة عندِك 14 سنة أو الperiod لسه ما جاتلكيش أو كده، دكتور النسا بيسألِك سؤال أنتِ متجوزة والّا مش متجوزة؟ السؤال ده بناءً عليه بيقدر يحدد لِك نوع الكبسول أو نوع العلاج اللي أنتِ اللي هو هيديه لِك، مثلًا لو هو مقرر إن هو يدّي لِك لبوس مهبلي بيلغيه لمّا بتكوني أنتِ بنت صغيرة أو مش متجوزة، طيب معنى كده لبوس مهبلي تمام؟ فمعنى كده إن إزاي إن إحنا هنستخدم كاسات الحيض ده وأنتِ بنت. أنا قبل ما أعمل الفيديو ده أنا خدت آراء دكاترة نسا كتيرة جدًا من صحابي والكل أجمع إن كاسات الحيض ديّة مضرة جدًا للبنات، وممكن إن هي تسبب مشاكل، اللي حصل على التيك توك إن كان في حد بيتكلم عن كاسات الحيض، فبدأت البنات الصغيرين إن هم طبعًا عندهم فضول إن هم يجربوا كاسات الحيض دي، فبدأت بعض البنات إن هي تشتري كاسات الحيض دي من ورا أهاليها وبدأت تجرب، فحصل إن هي ما عرفتش تركبه صح أو ضغطت أوي، فحصل إن فعليًا في بنات فقدت عذريتها وراحت للدكتور واكتشفت فعلًا إن هي فقدت عذريتها بسبب كاسات الحيض. فالمفروض علينا إن إحنا بما إن أنتم بتاخدوا معلومات مننا وإن أنا باطلع أتكلم إن أنا يكون عندي أمانة في الكلام اللي هاطلع أتكلم معاكم عنه، بما إن أنتِ هتجربي ورايا أي منتج أنا باتكلم عنه، هتجربي ورايا أي حاجة المفروض يبقى في أمانة، في أمانة في توصيل المعلومة، في أمانة في عرض المنتج، يعني ما ينفعش إن أنا أجرب منتج وألاقيه وحش وييجي لي عليه إعلان وأطلع أقول لِك ده منتج واو، لأ الأمانة قبل أي حاجة، أنا مش هاكسب أي حاجة لما مثلًا أطلع أقول لِك المنتج ده حلو وأنتِ تجربيه تلاقيه وحش فتبدئي إن أنتِ تبقي مش موجودة معايا وما تسمعيليش تاني. المفروض إن إحنا ما نتكلمش أي كلمة وبالذات للبنات الصغيرين إلا لما نكون عارفين هتوصل لمين، وده السبب الأساسي إن أنا ما اتكلمش عن كاسات الحيض. أنا كنت خايفة إن أنا أعمل سبوت لايت على كاسات الحيض فيبدأ حد ياخد الكلام مني ويبدأ يجربه، هو ده اللي حصل إن في بنات بدأت تعمل سيرش عن كاسات الحيض وبدأت تجربه وبدأ يحصل مشاكل، والموضوع ده خطر جدا بمعنى إن ممكن الحتة دي بقى المفروض إن المامز هي اللي تتفرج عليها. المفروض إن ممكن البنات تدخل في علاقة مش كويسة ويحصل مشاكل ليها وترجع تقول لك ده أنا استخدمت كاسات الحيض وكانت سبب فقدان العذرية. على فكرة كل حاجة بتبان، الخدشة عندك بتبان، انت لما بتروحي لدكتور نسا بيعرف ايه اللي حصل بالظبط، فما تفكريش ان انت هتضحكي على اهلك او هتضحكي على ربنا بموضوع زي ده، لا كاسات الحيض مش مخصصة للبنات، مش مخصصة للبنات، للمرة المليون كاسات الحيض غير مناسبة بالمرة للبنات، اوعي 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 تستخدميها او تقربي من المنطقة دي أي حاجة، هي الفوط الصحية عملت معاكي مشكلة، هي الفوط الصحية ضرتنا في حاجة، الفوط الصحية كويسة، لو سببت لك أي التهابات أو احتكاك استخدمي كريم وبعدها هتبقي كويسة، بلاش كريم استخدمي زيت زيتون هتبقي برضه كويسة. تصدير الأفكار دي جاية لنا يا بنات من الغرب، الغرب عايزانا إن إحنا نتخلى عن عاداتنا وتقاليدنا وعن ديننا وعن أي حاجة بتميزنا عنهم، عايزين الحياة تبقى فري أكتر، انتوا لو ملاحظين كان قبل كده كان حاجة غير طبيعية إن أنتِ مثلًا واحد يروح يخطب واحدة كان عارف إن هي بتحب واحد أو بتتكلم، لأ ده بتحب فلان وما يروحش وما يقربش منها، دلوقتي لأ كل الرجالة بقت عارفة إن البنات كلها مرتبطين، إن أنت تلاقي بنت ما كانتش مرتبطة ما عادش موجود دلوقتي، هو ده اللي بيحصل حاليًا، تصدير لأفكار من الغرب، الغرب بيصدر لنا فكرة كاسات الحيض وإن إحنا نبدأ نجربها زينا زيهم علشان الموضوع يبقى open أكتر من كده، علشان البنات موضوع
فيرجن ولا مش فيرجن يبقى موضوع طبيعي جدا، ما عادش يبقى فيه فرق بين الست والبنت. رغم ان هو اللي بينتج البراندز اللي بتنتج كاسات الحيض دي مخصصه منها انواع للبنات بمقاس صغير. بس انا بقول لكم على رايي الشخصي، رايي الشخصي انا حتى انا مش هجربها ولا يمكن ان انا اجربها. رايي الشخصي كمان ان هي مش مناسبه، كمان مش بس للبنات اللي هم ما سبق لهمش الجواز، انا رايي كمان ان هي مش مناسبه للسيدات. يعني ايه؟ يعني ايه؟ عايزه افهم يعني ان انت تدخلي كاسات الحيض جوه فتحه المهبل وتبداي ان انت تتعاملي عادي. ممكن اللي يشوف مثلا ان انا رجعيه او مثلا افكاري متخلفه، او ممكن علشان حاجه جديده نازله في الاسواق. لا، بس انا شايفه الموضوع مش سهل ولا بسيط بالشكل اللي انتوا شايفينه. حتى لو انت متجوزه، حتى لو انت والده طبيعي مره واثنين وثلاثه، بلاش ان انت تجربي كاسات الحيض. كاسات حيض ايه؟ الفوط كويسه، الفوط احسن حاجه، مشاكلها اقل بكتير من مشاكل كاسات الحيض. طب ما هي ممكن كاسات الحيض ديت حتى لو انت ست متجوزه وبتجربيها ممكن تسبب لك عدوى بكتيريه، ممكن تسبب لك فيروس، ممكن لا قدر الله تسبب مشكله معينه توصل لسرطان في الرحم وانت مش عارفه ان هي السبب. فلو سمحتوا خافي على بنتك، خليكي صاحبتها، ما تخليهاش تفكر تجرب اي حاجه الا لما ترجع لك وتقول لك انا سمعت واحده بتقول 1 2 3، ايه رايك يا مامي اجربه ولا لا؟ سواء ايجابي او سلبي. حتى لو انت مقتنعه ان الحاجه دي كويسه، حتى لو البنت دي بتقول الحاجه دي وحشه، حتى لو مني انا قولي لها انا سمعت فلانه بتقول ان الحاجه دي وحشه، ايه رايك يا مامي اجربه ولا لا؟ بناتنا مسؤوليه في ايدينا، حاولي تحافظي على بنتك وتصاحبيها على قد ما تقدري. المعلومات الاساسيه تبقى منك انت، يوم ما تسمع حاجه من السوشيال ميديا ترجع تسالي. طيب معنى كلامي ان احنا نقفل على بناتنا وما يشوفوش ما يتابعوش اي حاجه على السوشيال ميديا؟ لا، الموضوع ما فيهوش ان انت تقفلي على بنتك دلوقتي. من كتر ما في تطور في الحياه لازم بنتك تعرف كل حاجه، لازم تفكر بعقلها الحاجه دي صح ولا لا، مناسبه ليها ولا لا، تبقى انت مصدر الامان والثقه ليها. ده خلاصة الموضوع كاسات الحيض. أتمنى إن أنا أكون قدرت أفيدكم، أتمنى إن أنا أكون قدرت أوصل مسج نفسي إن أنا أوصلها لكم وأوصلها لكل بنوتة. أتمنى إن الفيديو كمان يكون مفيد بالنسبة لك واستفدتي معايا. ما تنسيش تعملي لايك للفيديو، وما تنسيش كمان تعملي سبسكرايب للقناة وفعلي الجرس علشان يوصلك ريفيو جديد من كل الريفيوز اللي بتكلم معاكم فيها. هتوحشوني جدا. رنا داوود، باي باي.